حتى شي حاجة ما بقات، بغيت ما احسن. مليت. عمرك حسيتي بانه ما بقات حتى شي حاجة زوينة في هذه الحياه؟ ديما كنقولوا كون غير رجع الزمان لور. كاين سبب ولا اسباب. الحقيقة انت ولا انت ماشي بوحدك، كاينه واحد النظرية سميتها التبدد الجديد. يعني الموضوع ما بقاش عنده علاقة بالعمر، ماشي كل ما كتكبر كل ما كتبقاش تستمتع بداكشي اللي كدوز. الموضوع علمي شويه. الدماغ ديالنا ولا كيتخدر بكمية ديال المعلومات اللي كيلتقط كل نهار، يعني المحتوى القصير اللي هو ال reels وما الى ذلك. كنلقاو راسنا غارقين في واحد البحر ديال المعلومات. كتلقى معلومة اللي كتعجبك بزاف، كتسكرولي كتلقى معلومة احسن منها، وهذا الشيء اللي كيخلي اي حاجة كتشوفها كتعجبك دغيا كتكونسوما. جامعه بوسطن دارت واحد الدراسة اللي كتقول الانسان كل ما كيتعرض لمعلومات كثيرة كل ما الدوبامين كيقل. بلا ما نشرح الدوبامين مفهوم. خلاصه، كل ما كيقلال الدوبامين كل ما داكشي اللي كنشوفو ما كنبقاوش نستمتعوا به اكثر، كنمللو راسنا براسنا. خلاصه، كل ما كتكونسومي شي حاجة كل ما كتاثر عليك بداكشي اللي فيه. عرف اش كتكونسومي.